مرحبا بكم في القناة ديالكم تعلم الرياضيات. في هذا الفيديو ان شاء الله غنقدم لكم الجزء الاول من الدرس ديال لو برودوي سكالير المرتبط بمستوى الاولى بكالوريا علوم تجريبيه وعلوم الرياضيات. اذا في البدايه، بما ان الدرس يحتاج الى مجموعه من الفقرات، غنقسمه الى اجزاء، وفي تحت اسفل الفيديو غادي نوضع لكم الرابط الاول ديال الدروس، نجمع لكم جميع لي بارتي ديال الدروس بالاضافه الى دي ليان ديال التمارين. اذا غادي نبداو البرودوي سكالير. قبل ما نبداو المقرر ديال السنه الاولى غادي نحاولوا نديروا واحد التذكير خاص ب شنو درسنا يعني في الجدع المشترك. اذا غابيل تذكير بالنسبه لو برودوي سكالير، هنا غنعتبروا ثلاثه النقط A B C 3 بوين دو بلان. بيان، كيفاش كنحسب لو برودوي سكالير A B A C؟ كنعرفوا بان لو برودوي سكالير A B A C هو المسافه A B مضروبه في المسافه AC، ونزيد نضربها في الكوسينوس ديال الزاويه الموجهه A B A C، يعني المحصوره بين اللي كتحصر لنا او الزاويه اللي بين A B لو فيكتور A B ولو فيكتور A C. وهنا هذه بطبيعه الحال العلاقه نشتغلوا بها هذه السنه، بالاضافه لبعض الحالات الخاصه، لان هنا خصنا نشوفوا ان A B C فاش قلنا 3 بوين يقدروا يكونوا هاد لي 3 بوين اليني يعني مستقيميه، يقدروا يكونوا نو اليني غير مستقيميه. غنبدا في الشكل الاول. الشكل الاول غنلاحظوا ان A B C نقاط غير مستقيميه. الزاويه اللي محصوره بين المتجهتين A B A C فهي اللي سميتها مثلا الفا. في هذه الحاله الفا هي زاويه حاده، ان اونغل ايغو. ملي كيكون ان اونغل ايغو الكوسينوس ديالو كيكون بوزيتيف، الكوسينوس ديالو كيكون بوزيتيف. اذا في هذه الحاله A B A C غيكون بوزيتيف. علاش؟ لان المسافه A B بوزيتيف، المسافه A C بوزيتيف، والكوسينوس حتى هو غيكون بوزيتيف، لان الزاويه قلنا زاويه حاده ان اونغل ايغي، الكوسينوس ديالها غادي يكون ستريكتومون بوزيتيف. اذا في هذه الحاله الجزء السلمي غيكون ستريكتومون بوزيتيف. كاين الحاله الثانيه. الحاله الثانيه اش كنلاحظوا؟ ان لي بوين نون الينيي، اما بالنسبه للونغل هنا غيكون الفا شحال تيساوي 90 درجه، يعني بي دومي، بي على جوج. وكنعرفوا ان الا كان الزاويه قائمه اللي هي قياسها بي على جوج، الكوسينوس ديال بي على جوج هي زيرو. اذا الا جينا هنا ودرنا كوس بي على جوج هي زيرو، دونك زيرو ضربناها في المسافات. في هذه الحاله لو برودوي سكالير ديال لي دو فيكتور ايت ايكال زيرو. اذا من جات زيرو لانهما متعامدين، او بيان اون دي كيل سون اورتوغونال بيربونديكولار او بيان اورتوغونال. ندوزو للحالة الثالثة. الحالة الثالثة هي أن الزاوية اللي محصورة بين لي دو فيكتور A B A C هي الزاوية ألفا، هنا اللي هي زاوية أوبتو. زاوية أوبتو سيتادير أكثر من 90 درجة. الكوسينوس ديالها غادي يكون نيجاتيف، الكوسينوس ديالها غيكون نيجاتيف. إذا إلا كان الكوسينوس نيجاتيف مع A C بوزيتيف و A B بوزيتيف، في هذه الحالة البرودوي سكالير اللي نيجاتيف. إذا هنا كيبان لكم أن الزاوية ملي كتكون أونتخ لي دو فيكتور اللي بغينا نحسبوا لهم لو برودوي سكالير ديالهم، الا كانت زاويه حاده يعني ايغي لو برودوي سكالير اللي بوزيتيف، كانت قائمه بي دومي دونك لو برودوي سكالير نول ملي كيكونوا متعامدين، كانت اوبتي منفرجه كيكون نيجاتيف. مزيان. كاين واحد جوج حالات خاصه اخرين. هذا الشكل هذا اش كيعني؟ ان لي دو فيكتور، هاد جوج ديال المتجهات غنقولوا انهما مستقيميتان، يعني لي دو فيكتور سون كولينيير، دو فيكتور كولينيير. لي بوين اليني، ملي كنقول لي بوين اليني كاين دو كا، كاين البروميير كا وكاين ندوزو للدوزيام كا. لو بروميير كا ملي كيكونوا اليني يعني في سطر واحد، لي دو فيكتور ils sont كولينيير، ولكن هنا غنلاحظوا بانه A B اي A C عندهم ميم سونس، نفس المنحى، ميم سونس. سيتير شنو هي دابا الالفا بيناتهم؟ بما انهم تقريبا بحال كيبانوا منطابقين، اذا لونغل هو زيرو. الا جينا ودرنا كوس زيرو، كوس زيرو هو شنو هو؟ كوس زيرو هو واحد. اذا في هذه الحاله شنو هو البرودوي سكالير؟ غيبقى لي غير A B مضروبه في A C. بحال تخلصنا من الكوس، حيت الكوس كيساوي واحد. الحاله الاخرى لي بوين سون الينيي بيان، ولكن لي فيكتور ما عندهمش نفس لو سونس. لاحظتوا هنا في الاولى عندهم نفس لو سونس، ها هادي مشات اليمين وهادي حتى هي مشات تبعت اليمين. هادو عندهم سونس كونترير، هاهي وحده غادا وحده غادا بحال هكا. يعني غنقولوا ils sont alignés ils n'ont pas le même les points sont alignés. les deux vecteurs sont collinéaires مستقيميه، متجهتان مستقيمتين وليس لهما نفس المنحى. في هذه الحاله الالفا
شحال هي 180 درجة اللي هي بي، وكنعرفوا أن الكوس بي هو ناقص واحد. إذا في هذه الحالة شحال كيساوي البرودوي سكالير؟ هو ناقص واحد مضروب في أ بي مضروب في أ سي، غنكتبوه ناقص أ بي في أ سي. إذا من هنا كيبان بأنه هادو هما الحالات الخاصة اللي خصنا نكونوا ضابطين مزيان. يعني متى يكون الجداء السلمي منعدما في حالة ملي يكونوا متعامدين، متى يكون الجداء السلمي موجب بوزيتيف، متى يكون الجداء السلمي نيجاتيف، وقداش نقدروا نتخلصوا من الزاويه يعني لونغل ومن الكوسينوس ونكتبوا غير المسافه في المسافه. هذه عقلوا عليها لي دو فيكتور سون كولينيير ميم سونس. عاوتاني كيفاش نحذفوا الكوسينوس ولونغل حتى هو ونديروا لو موان، هذه ملي يكون لي دو فيكتور سون كولينيير وعندهم سونس اوبوزي. دابا غندوزو ليكسبرسيون اناليتيك دو برودوي سكالير propriété. Donc on va considérer les deux vecteurs u et v. يعني غنعتبروا u واحد لو فيكتور واحد المتجهه و v واحد المتجهه، ولكن غنلاحظوا ان u كيفاش تكتب سو هاد لا فورم x i زائد y j، و v كتكتب x بريم i زائد y بريم j. هادي راه بحال كنقول لك ان u راه عندها لي كوردوني ولا لي كومبوزونط ولا الاحداثيات x y. كاين اللي كيكتبهم عموديين وكاين اللي كيكتبهم افقيين، ما عليناش ما عندناش مشكل. وبالنسبه للفي اكس بريم y بريم مزيان. شنو هي اي جي؟ حنا سابقا تنعرفوا ان ار او اي جي كيتسمى معلم ان روبير. ملي كيكون او اي عمودي على او جي كنسميوه روبير اورتوغونال. ملي كيكون كذلك او اي كيساوي او جي كنسميوه روبير اورتو نورمي. داكشي الاغلبيه كنعتبروا U de composante x, y dans le repère orthonormé R ou IJ. مزيان. الآن هذه IJ شنو هي؟ هذه IJ هما دو فيكتور، واحد لو كوبل دو فيكتور اللي غيعطينا ما تسمى لا باز. لا باز دايره بحال الشكل ديال لو روبير. لا باز غير عوض نكتبو U دو كوردوني يعني بالاحداثيات x y هكا بين قوسين، غنكتبوهم باستعمال لي دو فيكتور IJ ديال لا باز. مزيان. هاد لا باز تقدر تكون اورتوغونال. اورتوغونال متى؟ الا كان اي عمودي على جي، بمعنى لو برودوي سكالير بيناتهم ايكال زيرو. هذه حنا شفناها سابقا، قلنا ملي كيكونوا دو فيكتور متعامدين يعني اورتوغونو تيعطيون عفوا تعطينا البرودوي سكالير ايكال زيرو. كذلك نقدروا نقولوا انها نورمي، هي اورتوغونال تقدر تكون نورمي وقتاش؟ الا كان لا نورم ديال اي كيساوي لا نورم ديال جي، لا نورم ديال واحد الفيكتور راه هي ديك الطول ديالو لا ديستونس ديالو ايتيغال 1. مزيان. اذا هاد اي جي اللي غادي يكون عندنا الان بهذا التعبير لو افترضنا اي تكتبات بهذا اكس اي زائد y جي، يعني لو برودوي سكالير اونتر اي جي ايكال زيرو. لي نورم ديال اي لا نورم ديال اي ولا نورم ديال جي متساويين وكيساويو واحد. مزيان. دابا الخلاصه الاولى لو برودوي سكالير ديال يو في UV égale à x prime plus y prime. اش كتسمى؟ حنا سابقا عرفنا بان البرودوي سكالير شنو هو؟ قلنا هو المسافه مضروبه في المسافه مضروبه في الكوسينوس ديال الزاويه بين U و V. الان اناليتيك سيتادير غنخدموا بالاحداثيات اللي هما x y بريم y بريم. اذا كيفاش غنلقاو هذه النتيجه هذه؟ غنجيو غنديروا U مضروبه في V برودوي سكالير ايكال غادي نعوضو اي بإكس اي زائد y جي مضروبة في إكس بريم اي زائد y بريم جي. دونك هنا غندير العمليات كاع دوك العمليات اللي كنعرف بالنسبة للنومبر غير غنخدم بهم دابا. هنا غندير النشر، غتخرج ليا إكس بريم اي فوا اي اللي هي اي كاري بلس إكس y بريم اي برودوي سكالير اي جي بلس إكس بريم جي اي بلس y بريم جي او كاري. مزيان. حنا كنعرفوا ان هاد يو في مكتوبين في لاباز اي جي وفي لاباز قلنا بان لو برودوي سكالير ديال هادو اتيغال ا زيرو. دونك هنا زيرو مشات هادي، هنا زيرو مشات هادي، شنو بقات اكس بريم اي كاري y بريم جي كاري. شنو هي اي كاري؟ اي كاري هي اي برودوي سكالير اي هادي دو فيكتور كي دايرين؟ هادو سو سون دو فيكتور اللي هما
كولينيير يعني مستقيميتين عندهم نفس لو سونس. اذا الا بغينا نحسبوا البرودوي سكالير بالطريقه القديمه نقولوا هي المسافه في المسافه. دونك انا غندير لا نورم فوا لا نورم اللي هي لا نورم ديال اي لو تو او كاري. شحال لا نورم ديال اي؟ هي واحد. اذا في هذه الحاله اي كاري هي واحد. اذا هنا غتبقى لنا اكس بريم، ونفس الشيء جي كاري راه هي واحد، غتبقى y بريم. اذا لو برودوي سكالير دو فيكتور حنا عارفينه سابقا هو لا نورم ديال الاول في لا نورم ديال الثاني مضروب في الكوس ديال الزاويه الفا اللي هي بين او و في. ولكن دابا اناليتيكمون لو برودوي سكالير بالاحداثيات كناخذ الاوف سول ديال الاول كنضربو في الاوف سول ديال الثاني، وكنزيدو الاورتوب ديال الاول مضروب في الاورتوب ديال الثاني. مزيان. دونك هادي اناليتيكمون ملي نبغيو نحسبو لو برودوي سكالير ويكونوا عندنا لي كوردوني يعني الاحداثيات غنخدمو بهاد القاعده هادي. مزيان. ناخذو ان اكزومبل. calculer le produit scalaire UV sachant que U égale EV égale. دونك اش كتعني دابا هادي بالنسبه ليا؟ انا ما غاديش نعاود ندير U V وغنعاود نكتب جوج اي ناقص 5 جي ناقص 4 اي زائد جي ونبدا عاد كنشر في هادشي ونحسب. لا، نيشان غندير U V شنو بحال قلت ان U الاوفسول ديالو جوج والاورتوب ناقص 5 و في الاوفسول ديالو ناقص 4 والاورتوب واحد. اذا اش قلنا هنا؟ كنضرب الاوفسول في الاوفسول. اذا جوج مضروبه في ناقص 4 جوج مضروبه في ناقص 4 نزيدها. خصني نضرب دابا الاورتوب في الاورتوب ناقص 5 نضربها في واحد ناقص 5 نضربها في واحد كتساوي ليا ناقص 8 ناقص 5 اللي هي موان 13. اذا انا حسبت لو برودوي سكالير اناليتيكمون، يعني ما اعتمدتش على الا جيت نخدم بالمنظم غنولي في المنظم وشنا هو المنظم وشنا هو لونغل بيناتهم. اذا هنا حسبت غير البرودوي يو في. هنا واحد الملاحظه ان خرج لي لو برودوي سكالير نيجاتيف، سا فو دير كو لونغل بين يو في اونغل اوبتو يعني زاويه منفرجه. مزيان. ندوز لاكزومبل اخر. غناخدو U اللي هو 2 اي ناقص 5 جي في هو 6 اي ناقص ام جي دو فيكتور دو بلون. قالك هنا ديتيرميني يعني حدد لا فالور دو ام قيمة ام علما ان لو برودوي سكالير ديال U في ايكال موان 1. انا راه بحال عطانا ان U عندو لي كوردوني ديالو جوج ام ناقص 5 و في لي كوردوني ديالو 6 ناقص ام. اذا غنبدا في الاول U برودوي سكالير U في ايكال موان 1 équivalent à dire H. شنو البرودوي سكالير حسب l'expression analytique x prime يعني 2m fois 6 2m fois 6 plus عاوتاني الأورتوب في الأورتوب moins 5 fois moins m moins 5 fois moins m هادشي كله كيساوي ناقص واحد équivalent à dire هنا غتخرج ليا 12 m وهنا تخرج ليا زائد 5 ام ايكال ا موان 1. وهنا هي ولات معادله تعطيني 17 ام كتساوي ناقص واحد، يعني ان ام كتساوي ناقص واحد على 17. اذا لا فالور دو ام pour que le produit scalaire UV égale à moins 1 هي moins 1 sur 17. الان غندوزو لواحد التعبير سبقنا شفناه سابقا. قلنا deux vecteurs sont perpendiculaires ou bien sont orthogonaux, ça veut dire que le produit scalaire UV égale à 0 ou le produit scalaire UV égale à 0 le produit scalaire هو x prime plus y prime. Ça veut dire que il y a deux vecteurs orthogonaux la perpendiculaire, cela équivalent à dire que x prime plus y prime égale à 0. Bien. ناخذ واحد ليكزومبل هنا. ناخذ لو فيكتور U اللي هو moins 1 demi i moins 8 j و V هو 4 i moins 1 quart j. Ce sont deux vecteurs du plan. Vérifie يعني تحقق أن les deux vecteurs sont orthogonaux c'est-à-dire ils sont perpendiculaires. خصنا دابا نبينو بأن U عمودي على V. دونك اش خصنا نديرو؟ خصنا نمشيو نحسبو هاد لو برودوي سكالير ديالهم اللي هو U V ونشوفو شحال تساوي. كان زيرو الوغ ils sont orthogonaux، ما كانش ماشي perpendiculaire.
U في. دونك U في يعني غناخد هنا ناقص واحد على جوج اللي هو الأوفسول ديال U مضروبة في 4 اللي هو الأوفسول ديال في بلس ناقص 8 الأورتوب ديال U ومضروب في ناقص واحد على 4 اللي هو الأورتوب ديال في. غتعطينا هنا ناقص 4 على جوج زائد 8 على 4. غنختازلو شوية هنا موان 2 هنا بلس 2 إيكال 0. دونك بويسكو لو برودوي سكالير ديال هاد لي دو فيكتور يعني كيساوي صفر، إذا في هاد الحالة لي دو فيكتور سون أورتوغونال. دونك U perpendiculaire à V. الآن غندوزو لا نورم دان فيكتور. كيفاش نقدروا نحسبوا لا نورم دان فيكتور إلا كان عندنا لو فيكتور معروفين الإحداثيات ديالو؟ هاد العلاقة منين جبناها؟ غادي باش نفهموها مزيان هادي منين جات. دونك غادي نبداو ب U فوا U. شناهي U فوا U؟ عندها جوج كتابات. U فوا U بالنسبة لنا بما أنهم دو فيكتور هي نورمالمون سي لا نورم دو U فوا لا نورم دو V فوا لا نورم دو U عفوا فوا الكوسينوس ديال الزاوية اللي بين U و U نفسها. هاد الزاوية تعطيك واحد حيت زيرو وبيان سور حيت سون كولينيير. دونك هي لا نورم دو U فوا لا نورم دو U اللي هي لا نورم دو U لو تو au carré. مزيان. U فوا U بما أن X U مكتوبة X I Y J معنى أن U لي كوردوني ديالو هما X Y ونعاودو نكتبوها هي X Y. كيفاش كنحسبو البرودوي سكالير؟ كنضربو الأوفسول في الأوفسول كنزيدوه الأورتو في الأورتو. دونك X في X X كاري Y في Y Y كاري. دونك هاد البرودوي سكالير هو لو ميم. Ça veut dire que la norme ديال U le tout au carré égale à x carré plus y carré. Donc la norme de U هي racine de x carré plus y carré. مزيان. يعني الآن لو افترضنا جاو عطاونا U مثلا moins 4i plus 3j. نقدر نقول بأن U راه لي كومبوزونت ديالو هما ناقص 4 3. فاش قال لي يحسب لا نورم دو U ديال الجذر ناخد الأوفسول إما هكا هاد الكتابة ولا هاد الكتابة أو كاري نمشي للأورتو ها هو إما من هنا ولا من هنا 3 أو كاري ونحسب ناقص 4 أو كاري هي 16 3 أو كاري هي 9 لا الصوم غيعطينا 25 الراسين ديال 25 يعطينا 5. دونك لا نورم دو U est égale à 5. هذه هي الطريقة. مزيان. ناخدو مثلا ان اكزومبل سوا UV دو فيكتور تيل كو لا نورم دو U égale à 2 لا نورم دو V égale à 3 البرودوي سكالير UV égale à moins 4. مزيان. شنو مطلوب هنا نحسبو؟ بغينا نحسبو واحد لو برودوي سكالير U moins 5V فوا V plus U. دونك انا غنكتب هنا U ناقص 5V ومضروبة V بلس U. غندير النشر U فوا V تعطيني البرودوي سكالير UV U فوا U تعطيني U كاري 5 moins 5V فوا V moins 5V كاري moins 5V فوا U moins 5V فوا U. مزيان. UV راه هي VU بحال برودوي سكالير سي لو ميم لأن لا سوم الأوفسول في الأوفسول الأورتو في الأورتو. خنبدل هذا هنا وهذا هنا وهذا هنا وهذا هنا يبقاو لو ميم. دونك نقدر نجي نكتب هنا موان 3 UV موان لا عفوا ناقص 4 U برودوي سكالير UV زائد U كاري ناقص 5 V كاري. دونك ناقص 4 مضروبة فاش برودوي سكالير ها هو عطاو لينا شحال كيساوي ناقص 4 ها هو بلس U كاري. حنا هضرنا على U كاري قلنا U كاري هي البرودوي سكالير U فوا U اللي هي لا نورم فوا لا نورم هي لا نورم دو U au carré. دونك هي 2 au carré moins 5 و pour V عاوتاني شناهي V كاري هي برودوي سكالير V فوا V هي لا نورم فوا لا نورم هي لا نورم دو V
لو تو او كاري، يعني فوا 3 او كاري كي تيغال دابا 16 ناقص 4 في ناقص 4 هي 16 زائد 4 هنا 9 في 5 ناقص 45 هي 20 ناقص 45 اللي هي ناقص 25. إذا لو برودوي سكالير اللي عطاونا نحسبوه ناقص 25 علما أن لا نورم دو U هو 2 لا نورم دو في هو 3 لو برودوي سكالير اللي خصكم تعرفوا اللي مهم هنا هو أن ملي كتكون عندي U كاري كتبان ليا فيكتور ولكن هي راه أو كاري راه هي U فوا U وملي كنتبع الفكرة ديال أنهما مستقيميتان دونك يمشي الكوست كتولي غير لا نورم فوا لا نورم اللي هي لا نورم أو كاري. مزيان دابا غندوزو للمسافة. حنا كنعرفو سابقا أن لا ديستونس أ بي كتساوي هاد التعبير شي قريناه سابقا ولكن شنو هي أ بي؟ راه هي لا نورم ديال لو فيكتور أ بي. دونك إلا قال لي حسب أ بي راه معناها لا نورم دو فيكتور أ بي اللي هي لا غاسين ديال إكس بي ناقص إكس أ أس 2 زائد إكغيك بي ناقص إكغيك أ أس 2. العلاقة أ بي كتساوي هاد الجذر هادي كنعرفوها من القديم معندناش مشكل معها. دابا هادي واش كنعرفوها لا نورم دان فيكتور شنو هي؟ لا نورم دان فيكتور أ بي سي لا ديستونس أ بي. هذا هو اللي كاين. إذا في هاد الحالة غناخدو هنا واحد ليكزومبل. On considère les points ABC, كل واحد عنده الإحداثيات ديالو. Et on veut montrer que ABC est un triangle rectangle. نبينو أنه قائم الزاوية. فين حنا غنبحثو عليه؟ إذا كاين الإمكانية الأولى ديالاش ديال نخدم بالبرودوي سكالير نصايب لو فيكتور AB ونصايب لو فيكتور AC ونصايب لو فيكتور BC. لو فيكتور AB شنو هو؟ موان 1 موان 2 هو موان 3 موان 2 موان 1 هي موان 3. هذا لو فيكتور أ بي. لو فيكتور أ سي ناقص 5 ناقص 2 هي ناقص 7 2 ناقص ناقص 2 هي 4. لو فيكتور بي سي يعني ناقص 5 زائد 1 هي ناقص 4 و2 ناقص 2 هي 4. شنو غنلاحظو هنا؟ أن إلا خديت أ بي مضروبة في أ سي برودوي سكالير غنضرب الأوفسول في الأوفسول الأورتو في الأورتو شنو غيعطيني؟ غيعطيني تخالف الصفر. وإلا حسبت أ بي مضروبة في بي سي لاحظوا غادي نضرب ناقص 3 في ناقص 4 ونزيدها ناقص 3 في 4 اللي غتعطيني 12 ناقص 12 اللي هي 0. Ça veut dire que AB il est perpendiculaire à BC donc le triangle est rectangle en B. donc برودوي سكالير غيدوزني بالزربة. ou bien غادي نستعمل هاد المسافات غنحسب المسافة BA ونحسب المسافة BC ومن بعد نحسب المسافة نحسبو غير المسافة AB هي الأولى. AB هي لا غاسين ديال ناقص 1 ناقص 2 اللي هي ناقص 3 وكاري. انا غنزرب شويه يعني غنبدا نحسب هذه بسرعه. عندي لو كاري بلس ناقص 2 ناقص 1 هي ناقص 3 وكاري هي جذر 9 زائد 9 اللي هي جذر 18. نمشيو لأسي. أسي هي لا غاسين ديالاش؟ أسي عاوتاني هي ناقص 5 نقص منها 2 هي ناقص 7 وندير ليها لو كاري وهنا 2 نقص منه 1 2 أصي 2 نقص منه 1 غيعطيني 1. إذا هي جذر 49 زائد 1 هي جذر 50. نمشي دابا نحسب بي سي غتعطيني لا غاسين بي سي يعني غناخد سي موان أ ناقص 5 ناقص ناقص 1 هي ناقص 4 الكل أس 2 وهنا 2 غنقص منها ناقص 2 هي 4 أس 2 غتعطيني جذر 16 زائد 16 اللي هي جذر 32.
حسبنا المسافات غنستعملو بيثاغور. مزيان. اش كنلاحظوا ان AC كاري كيساوي 50، AB كاري كيساوي 18، BC كاري كتساوي 32. وإلا جمعنا هاد الجوج كيعطيونا 50. إذا AC كاري هو AB carré plus BC carré. D'après la propriété réciproque de Pythagore, on déduit que le triangle ABC est un triangle rectangle en هنا غتلاحظوا بأن هذا هو الهيبوتينوز، هذا هو الوتر، والأنجل هو B اون B. درنا هنا جوج ديال الطرق. لأن كنشكركم هنا على المتابعة ديال هذا الفيديو، بالإضافة أنه إن شاء الله تحت أسفل هذا الفيديو غادي نوضع لكم الروابط باش تحاولوا تلقاو لي كور مجموعين، وفي نفس الوقت بعض التمارين اللي تحاولوا تكونوا كتخدموها باش تفهموا الدرس مزيان.